وجد روحك combat، راك تشوف ال combat، وجد روحك كمل. معليش كاين مونتاج. شوف خلاص القاسمي، خلاص حبس. ها؟ القاسمي حبس. هو normalement راه يدرب بن قاسمي. ها؟ راه يدرب normalement. ولا مدرب؟ ايه entraîneur. دراري صغار ولا les jeunes؟ Non، les jeunes كاع. هذاك يوقف راه يبدا يطيح ولا كي تهز ال corde. بن قاسمية تاعنا، هذا بن قاسمية، بن قاسمية تاعنا. هو نصفي هنا. ايوا تفضل. كيفاش اللي كان تاثر بالوالد نتاعك باش صبحت يعني تبعت الملاكمة؟ انا تقريبا على طول في الملاكمة من الاب تاعي. اللي عندنا هذاك المحبة تاع الرياضة عن طريق الملاكمة. احنا من عائلة رياضية. عندي ثاني اخ تاعي ثاني استاذ promoteur organisateur سفيان، وعندي ثاني خويا ثاني نبيل رياضي ثاني في كرة السلة، وانا مدرب مع الاب تاعي في la salle في التيجا. الحمد لله رانا تدريجيا في la salle في التيجا، عندنا ملاكمين. مازالت يعني عندنا عمر، مازال قدم لك نصائح كمدرب، يعني قدم لك نصائح كملاكم كملاكم وكمدرب. كنا ملاكم، كنت ملاكم، كان بابا ثاني يعطيني النصائح بكري، ومن بعد كملت مع المشوار تاعو. هو شوية حبس مع les jeunes تاعنا، عطاني المشعل، عطانا ال flambeau، وانا مع les jeunes رانا نتكونوا في les jeunes. الحمد لله عندنا des jeunes راهم معروفين على الساحة. مازال كي دوكا يدخل روحو يجي يراه بزاف، يجي يتفقد les jeunes حنا في la salle، ويعطيهم ثاني توجيهات الملاكمة، ويعاوننا ثاني. انا ثاني عاونت التدريبات تاعي، والحمد لله سما grâce à lui اللي راني مدرب la salle هنايا. الحمد لله يولي الفضل كاع ليه، الحمد لله. وعندي ثاني خويا ثاني يجي ثاني يورينا ثاني عنده ثاني خبره في الملاكمة، ورانا في المشوار تاع الملاكمة. نبيل مدرب. نعم. C'est bon، جيبي الكتاب هذاك. الكتاب.